السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أصدقائي متتبعي قناتكم باب الثقافة. عارف راسي غبرت عليكم، ما عرفتش واش توحشتوا الفيديوهات ديالي ولا لا. طولت الغيبة هاد المرة هادي وهادشي خارج عن السيطرة. كنشوف بلي ما كاينش تفاعل في القناة، ما عرفتش واش حيت الكونكور كان باقي ما باينش، واش كان ما عرفتش شنو هو السبب اللي خلاني برت انني ما بقيتش نحط فيديوهات بزاف. ولكن دابا ملي خرج كونكور غنحاول نحط شي فيديوهات من هنا للكونكور. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا اللي غادي نهضروا فيه على البرودكسيون ديال ليكري ديال المستوى الخامس والسادس وحتى الرابع. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجيو وتحفزونا بكومونتيرات. صراحه راه الدعم ديالكم هو باش نستمروا. يلا بلا ما نطول عليكم بهذا التخرميس ديال البدايه، صليو على النبي ونمشيو للفيديو. اذا نبداو على بركه الله. في الفيديو هذا ما غاديش نسطر الجدول، غادي نديرو غير لي زيتاب وشنو تيكون فيهم، حيت هادو هما المهمين. الا عرفتي شنو هما لي زيتاب شنو تيكون فيهم، راه كتعرف تسطر الجدول، تعرف تتعامل مع اي جدده كما كانت. اذا عندنا فيش ديال البرودكسيون دو ليكري. كنبداو بلا فاز بري بيداغوجيك كما عارفين. نقدروا نديرو فيها لاني لا ماتيير، غنديرو فرونسي لو نيفو سي او 4 سي او 5 سي او 6 كما قلنا. هاد الجدده هي صالحه للمستوى الخامس والسادس، ولكن غادي نوريكم كيفاش ديروا تتعاملوا معها تولي صالحه حتى للرابع. بالنسبه لاكتيفيتي عندنا برودكسيون دو ليكري. بالنسبه للتيم نقدروا نديروه نقدروا ما نديروش. الا عطاونا التيم نديروه، ما عطاوناش ما نديروش، هادو ماشي من المهمين. بالنسبه لا ديوري عندنا في المستوى الرابع كاينين جوج ديال الحصص في 30 دقيقه، 30 دقيقه لكل حصه، كل حصه بسيمانه. اما بالنسبه للخامس والسادس فعندنا جوج ديال الحصص نيت ولكن من 35 دقيقه. السيمانه الاولى حصه من 35 دقيقه، السيمانه الثانيه الحصه الثانيه من 35 دقيقه، كتجي من موراها واحد الحصه الثالثه تتكون ديال 30 دقيقه. بالنسبه لانتيتولي هو الموضوع ديال الدرس، هذا على حساب الموضوع اللي غادي يعطينا في الامتحان غادي نكتبوه. سيبور ديداكتيك راه ساهل، تنديرو ليفري دو لابرونون، طابلو، ايماج، داتا شو اللي بغيتي نتا باش ما بغيتيش تخدم. بالنسبه للوبجيكتيف نقدروا نديرو مثلا برودوير ان تكست ناراتيف ولا ديسكريبتيف ولا انفورماتيف اتسيتيرا على حسب النص اللي غادي يعطيونا. دابا غادي ندوزو ديرولمون دو لا سيونس. عندنا ثلاثه ديال الحصص كما قلنا. الحصه الاولى لوبسيرفاسيون ديكوفيرت، الحصه الثانيه لونطرينمون اي écriture دو بروميير جي، والحصه الثالثه برودكسيون اي ايفالياسيون. هادو هما ثلاثه ديال الحصص اللي تيكونوا في المستوى الخامس والسادس. قلنا لوبسيرفاسيون ديكوفيرت، لونطرينمون اي écriture دو بروميير جي، اي البرودكسيون اي ليفالياسيون. في الحصه ديال لوبسيرفاسيون ديكوفيرت نقدروا نديرو فيها jamais les apprenants à découvrir le support proposé. Je demande aux apprenants de lire le texte et d'observer le contenu de l'image. Je pose des questions de compréhension globale du texte. كنطلب من المتعلمين يشاهدوا الصور ولا داك النص ديال الدعامه سيبور، وكنطرح اسئله ديال الفهم العام ديال النص باش نضمن انهم فهموا النص باش يقدروا ينتجوا شي نص بحالو. بالنسبه للاطاش ديال لابرونون راه باينه، كنطرح سؤال هنا كنجاوب عليه هنا. مثلا طلبنا منه يلاحظ ولا يقرا، غادي نكتبو il observe il lit il répond etc. هنا كتسال الحصه الاولى. باش الحصه الثانيه كتكون حتى هي ديال 35 دقيقه، تيكون فيها لونطرينمون اي ليكريتور دو بروميير جي، كيتدربوا وتيكتبوا المسوده الاولى. كنبداو ب ان رابيل. جو في ان رابيل sur la séance précédente، هذه ضروري في اي ماده. J'invite les apprenants de prendre comme modèle le texte précédent et à rédiger un texte sur. تنطلب من المتعلمين انهم ياخذوا النص اللي شفناه في الحصه السابقه كمثال، وكنطلب منهم يريديجيو ان تكست. كتكتب هنايا مثلا انفورماتيف ولا ناراتيف ولا اللي كان على حسب شنو مطلوب، سيغ عنوان مثلا، سيغ شي حاجه اللي غيطلبوها لينا. نقدروا نزيدو جو باس دون لي رون et je contrôle le travail de chaque apprenant et j'apporte mon aide en cas de difficulté. بالنسبه لاطاش ديال لابرونون في رياليزي لاكتيفيتي. بالنسبه للحصه الثالثه تتكون فيها البرودكسيون ليفالياسيون، هي الحصه اللي كنا تتكون 30 دقيقه. كنبداو حتى هي بغابيل sur la dernière séance. Je procède à la correction du premier jet et j'amène les apprenants à écrire la deuxième jet. هنا كيصحوا ديك المسوده اللي كتبوها في الحصه السابقه وتيوليو ينتجوا نص اخر منقح نهائي.
et je demande aux apprenants de lire ce qu'ils ont écrit pour faire une correction. بالنسبة للاطاج ديال l'apprenant كنديرو il corrige, il rédige etc. هادي جوج ديال صالحة للخامس والسادس. ولا بغينا نردوها صالحة للرابع غيوليو فيها جوج ديال الحصص. الحصة الأولى فيها لوبسيرفاسيون ديكوفيرت وكندخلو معها لونطرينمون. الحصة الثانية تنديرو فيها البرودكسيون اي ليفالياسيون ولا كوريكسيون. هاديك ايفالياسيون تنديرو فيها لا كوريكسيون. تقدروا تلقاو نماذج اخرين كاين اللي داير لوبسيرفاسيون ديكوفيرت كومبريهنسيون ابليكاسيون ترانسفير ايفالياسيون. حنا راه دايرين هذيك حنا دايرين اوبسيرفاسيون كاينه. الكومبريهنسيون راه هي دوك الاسئله اللي قلنا تنطرحوا اسئله على الفهم العام راه ما كاتبينهاش. لابليكاسيون ترانسفير هي هذيك ليطاب ديال لونطرينمون راه غير المسميات كتبدل وانا هادشي اللي درت على حساب الدلائل وصافي. بالنسبه للمستوى الثالث كاين على ما اظن 4 ديال الحصص ما مأكدش تنتاكد ونقدر نعاود شي فيديو نهضر فيه على الثالث والرابع. المهم راه هاد الجدد هادي تقدروا تخدموا بها الخامس والسادس وحتى الرابع. المهم تعرفوا شنو تيدار فيها. الا كنتي فاهم راك غتعرف تجاوب. اما الا كنتي غير كتحفظ الجدادات راك ما غاتشي ما تعرف تجاوب لا على خامس لا على سادس لا على رابع. خصك تعرف شنو مطلوب منك وكيفاش خصك تجاوب وما تلفوش بكثره المسميات. راه الجدد راه ماشي قران راه كل واحد كيفاش يكتب من الجدد ديالو. المهم يحس بك الاستاذ اللي تيصحح انك راك فاهم داكشي اللي كتكتب. المهم بلا ما نطول عليكم تنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ولا عجبكم ما تنساوش بارطاج. مابقاش بزاف الامتحان نحاول نزيد فيديوهات هاد 20 يوم اللي مازال الامتحان. نتلاقاو في فيديوهات جديده ان شاء الله. السلام عليكم.